ما كاش كيفاش l'épisode تاع اليوم معانا تنسى الهموم. الكلاشات ما تبدلهاش، ما كاش كيفاش l'épisode تاع اليوم معانا تنسى الهموم. قرومة مع قروم sur بات فريش، قرومة مع قروم sur بات فريش. مباركة وحدها تهدر ديما الكيرة مع الحج الأخضر، هذه هي حالة الكبر. راح ال réseau كاع مقلقين، المشاكل كي تتقدر هو مسمار ربي يستر، هي تنقلش في الميسنجر. حبيت نفهم كيف عايشين، غيري يعيط ديما مدمر مع الفراب والعقل تودر، هي بالسيلفي تتصور. خلصني قد المجانين، الكلاشات ما تبدلهاش، ما كاش كيفاش l'épisode تاع اليوم معانا تنسى الهموم. قرومة مع قروم sur بات فريش، قرومة مع قروم sur بات فريش. خد الكلاشات ما تبدلهاش، ما كاش كيفاش. كيفاش ندير مع هذا الراجل؟ الناس راحوا قطعوا وجا وانا مازلت. الحاج الحاج كنابية عندك الحق. الحاج هل على البليس نوض. وش بيك؟ واش؟ راك مريض؟ Bonjour. كيف هذا bonjour؟ واش تحوسي؟ هيا نوض الحاج، الرجال راحوا ال marché وجاو وانت راك راقد. Ça y est فسدتينا le jour دركا، ça y est نقول لك bonne nuit مالا نعاود ندخل دركا انايا. قلت لك bonjour باش نبان بلي راني مليح وجيتي تنوضي فيا، دخلتي لي درك في عالم واحد اخر رجال، سما نوضتيني باش تقولي لي رجال راهم في ال marché. هي نروح تقضي لي يا راجل، وش بيك هكذا؟ هذوك اللي راهم في ال marché يكون في علمك هذوك رجال، انا ماشي راجل. بعيد الشر. كيف بعيد الشر؟ انا ماشي راجل، نعرف روحي انا ماشي راجل. راكي vérifié تي بلي انا راجل، contrôlé تي لي بلي راجل، عندك سكانير. انا ماشي راجل، انا ما نروحش للسوق، لا اله الا محمد رسول الله، انا ماشي راجل. انا نقعد قدام الكبده نترخص، ماشي راجل، ما نقدرش نشريها. قدام البنان هو يتفرج فيه وانا نتفرج فيه، تسميني راجل. ندخل للسوق مبهدل، تسميني راجل. السوق قلت لك راه حاجة خطيرة. شوف السوق كاين بزاف حوايج واعرين، اربع حوايج. السوق واعر، النار واعرة، زراري واعرين، والحكومة من وراها. هاني نقول لك هادو ربعه واعرين، انا ما نروحش ليهم، في ربعه ما نروحش ليهم، وين نلقاهم من بعد؟ الحاج وانا العشاء واش حنطيب؟ على بالك كلش راهو فارغ، فريجيدا راهي صايبه، واش حنطيب لك واش حتاكل؟ بالحرارة تروح تجيب لي شوية طوماطيش، شوية زروديه، شوية بطاطا وشوية توم، هذا ما كاين. هذا ما كاين. طوماطيش هذو انتم بالك ساهلين هذو، طوماطيش زروديه والثوم، الثوم اغلى حاجة في الكون هي الثوم. يعني الثوم راهو يدير 220 250، انا لو كان نروح نشري كيلو ثوم ونكون واقف قدام الخضار نقول له اعطيني كيلو ثوم، طب يطيح عليا جدرمي نحول ال permis excès de vitesse، فت الحدود، راني رادار حكمني رادار، وعلى حبتني نباصي وعلى. بعيد الشر عليك. بالحاره البارح برك قلت لي هذا رمضان وجانا نجوزو الشر بالصحة والهنا، ماشي كيما عوايدنا، ماشي كيما العوام اللي فاتوا. وعلى ما تروحيش للسوق انت يا الفحله؟ هيا عطيني برك دراهم، عطيني دوك نروح لل marché، جيب. سما نعطيك دراهم مصباح وانا نحكي وما تفهميش، c'est pour ça فارغة، كي دي تقرا لي فارغة في راسها، عندك عطب في راسك على هذه اللي كان عندي دراما، لا نهضر معك، لو كان رحت وجبت القضيان وما هضرتش معك خلاص، هذوك اللي خصوني باه يدوني، c'est pour ça قلت لك مانيش راجل. تفهمي ولا ما تفهميش؟ انا العشية على بالك راح نفطر في دارنا وانت دير رايك. صح نقول لك حاجة، علاه تنوضي فيا الله يسترك؟ يا اخي قلت لك ما تنوضينيش، نوضيني في الظهر ولا العصر ولا المغرب. كنت ننام والله غير كنت في واحد الحلم عميق وننام في روحي زعما شغل عاودت الزواج. لا انت طليتي عليا. راجل في الزواج بصح في ال marché ماكش راجل. ايه مش كيف كيف، هذاك في المنام قلت لك في المنام سبحان الله، وزيد في المنام وباطل. السيد هكذا بنتو راجلها كان يخدم maçon مسكين ربي يرحمه، طاح من الضالة قال لي يدي الطفلة عطاها لي باطل. جيتي انت كحستيها عليا direct وتقولي لي الثوم والثوم وما الثوم. انا ما نقدرش عليك، انا نروح نوجد روحي ونروح لدارنا نفطر وانت شوف العشية وتروح. معليش تحبيني نروح للسوق؟ نقضي لك. ايه ماذا بك. دوك ندخل للداخل نقضي لك واش راكي حابة انت. هيا روح هيا جوز. معليش نقضي لك واش راكي إيه حابة. خرج روح. الكروفات تعجبك؟ كروفات على بالي ماشي موالفه بها. روح جيب لي غير شوية خضرة من كل حاجة، جيب لي شوية. تحبي كبده؟ ما نسحقش الكبده. لحم les côtes مرقاز نعمرها لك. جيب لي من كل حاجة، جيب لي سيدي نص رطل نص رطل نص رطل. كيلو كيلو. انا اللي داخل للسوق دوك نرقد والله غير نعمر لك الدنيا حتى تشبعي كاع. هيا روح روح الحاج، على بالي انت يجيك رمضان وانت ريوك تبدا تشاع. هيا روح. هكي حبتني نروح للسوق نسرق لك خضار نجيبه هنا نخبيه كل يوم يقولوا جيب لي خضرة ولا ما تدوش، ولا نسرق لك boucher ندرقه هنا ليلة العيد، والله نسرق لك boucher ويجوا هنا كاع يتك الاف بي اي السي بي اي السي دي كاع يجوا يقابلوك هنايا ويقولوا لك يا الحاج وانا مكيدنابيه بالخضره تاعو، نقول لهم تجوا تدوه جيبوا لي الثوم 14 كيلو ثوم. انا نقول لك حاجة واحدة، اللهم اني صائمة، انا رايحة الكوزينة تاعي ونوجد روحي، روح لدار يما وبابا ما بقاتيش معيشة. ابا روحي دوك نعاود انا الزوج مع هذيك المراة، والله غير نقول سيد اعطيها لي ونديها، والله غير نديها في المنام. روح هاي ومن بعد نشوفوا شكون اللي باك. انت ما تطلعي انت تعاودي تطلعي مع هذاك المصوت. انا عييت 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 قسما بالله غير تعاودي تطيحي من الدار. الشر هاي نوضتني درك، واش ندير انا دوكا؟ يا هاني نص انا، يا واش ندير؟ دير رايك دير رايك من وانا قاعد للاخر. دير رايك والله نقطع لك ذراعك ونطيبو.